عليكم الاخوان، مساء الخير، نتمنى تكونوا بخير وعلى خير. اليوم غادي نهضروا على الترويض بالعمل. مدة الدراسة 3 سنوات، ال salaire كيبدا من 6300 درهم. المدن كاينة في الرباط. الشعب المطلوبة علوم تجريبية، أدب وعلوم إنسانية. الدور ديال المتخصص في الترويض بالعمل كيتجلى في أنه كيدير ترويض للناس اللي وقعت لهم شي حادثة وفقدوا الحركة ديالهم، أو كيدير ترويض للناس اللي عندهم إعاقة. الآفاق ديال هاد المهنة: ممكن تخدم مع الدولة ب salaire 6300 درهم، ممكن تخدم في شي مصحة أو عيادة، ممكن دير عيادة ديالك خاصة. هادو هما الآفاق ديال هاد المهنة. إلا عجبك المحتوى ديالنا ما تنساش تشترك معنا في القناة، تفعل الجرس، like الفيديو، شي commentaire زوين، هادشي اللي كيخلينا نستمروا في الطريق ونقدموا لكم الجديد. ان شاء الله غادي نحاولوا ما امكن نقدموا لكم جميع المهن التمريضيه والافاق ديالها وال salaire ديالها واي حاجة كتهتم بهاد المهن.